المؤثرة الجزائرية مايا رجيل تسرب محادثات وتسجيلات صوتية تبين بأن المؤثرة الجزائرية أحلام عموري كاذبة ولم يكن لها ابن، وهذه هي الحقيقة. ربك نخاف ربك انايا، ارواحي لهنا تشوفي كيفاش نقعرك. وش بيك يا ربي وجي، قسما بايات الله غير شوفي الغل اللي راهو فيا نخرجوا في خلاص راني طرحت، ما رانيش حامل، ما تحملتش، الله غالب، ما تحملتش الضغوطات هادو اللي راني نعيشهم والظلم اللي شفتوه. جنازه يا عجبة ربي، جنازه رايحة باش دير النميمة ما بين العائله، ما تعرفش كاع العائله، ما تعرف راجلي، ما تعرف فاميلته. سقسات على الجنازة وراحت وصلت مع المغرب، ما بين المغرب والعشاء، بعد ما خلصت كاع الجنازة راحت باش دير النميمه. حسبنا الله ونعم الوكيل فيك. غير ساره اللي ما سرتيفيلهاش، غير ساره اللي ما سرتيفيهاش، مكلوبه على ال buzz، مهبوله بال buzz. وش بيه ربك نخاف ربك انايا، ارواحي لهنا تشوفي كيفاش نقعرك. وش بيك يا ربي وجي، قسما بايات الله غير شوفي الغل اللي راهو فيا نخرجوا في قسامك. نزيد لك هادي ونروح. اللي عنده الحق jamais ما يقعد يبرر ويحلل في الناس. شتي انا اللي راه في ال groupe كامل، ما راني هنا نبرر حتى واحد. انا جيت نهضر معاك انتيا ياك باش تلاقيه عليا وجيت تسنيني كما l'habitude، جيت تسناي لالاك اللي ضليت تسنايها بالسوايع في l'aéroport وتحلليها باش طاقك. استنيني نهار الثلاثاء نلحق à minuit، قعدي استناي لالاك في l'aéroport لاقي عليا. اسكت لك اسكت لك اسكت لك بزاف على بالك. وكي نهار مسكينه تانيك ام بي ستايل توفى. باش تحت كابتيرات تحت لهم تقولوا تحت تحت تقولوا ليكم يا رجال هاي تحقر فيا ليكم يا لا. ما انا يقول لكم باللي المراة مريضه بيا، ضربت عامين وهي تبوس لي في رجلي، تجي لداري دير لي الشغل، تحللني، تبوس لي راسي، تقول لي طاقيني بك طاقيني، انا كنت البهلوله نطاقي فيها. اذا رحت لمستغانم يا مايا تعيشي شوفي لي l'hôtel باطل، اذا رحت لكاش بلاصة يا مايا ايه دوك تحت لكم vocal تتحلل فيا شوفي لي اوتيل باطل في Alger pour 3 nuits، c'est urgent، تعيشي يا مايا تعيشي، والله ما عندي وين نبات، تعيشي يا مايا والله ما عندي والله.